هانتوما تبارك الله وريدات زوينين، شوية ديال الطمانينة والهدوء. المهم الخبر في راسكم راكم تما. شنو جبت؟ جبت هاد les pâtes هادو غادي نطيبهم، غندير لهم sauce blanche بال champignons. D'accord، كناخذ هاد ال crème fraîche مزيانه هادي، المهم تجيني مزيانه في الطياب. المهم شنو سميتها؟ Vital Cooking. المهم خديت الشامبينيون اللي غيكفاني، جبت معايا هاد الصوص ديال les huîtres، sauce ديال الصوجا غادي نحتاجهم من بعد. صافي، وفرomاج احمر، صافي، والصلاة على النبي. المهم هذا ما كان، نتلاقاو من بعد. المهم غادي نقاد الدنيا دغيا دغيا rapidement، نمشي نخرج نتقدى داكشي اللي باقي خاصني دغيا دغيا، خاصني الصدر ديال الدجاج، ونرجع ندير لكم tour في الدار غير تشوفوا كيفاش مقاده وداكشي. المهم واخا انا ما غاديش شي حوايج غنوريهم لكم، شي حوايج ما غنوريهمش لكم. La mise en place العشاء غادي نديرو في الصالون، شميعات وداكشي، بنادم يشوف بنادم يحلق على الوقت. المهم خلي اجي اجي اجي. المهم هنا غندير la mise en place، غادي نحيد هاد la nappe وغندير كرسي من تما وكرسي من هنايا. المهم نتعشاو هنايا، donc اول عشاء غادي نتعشاو هنا. ومهم اسال الله ان يبارك لجميع الازواج الجداد اللي مقبلين على الزواج، تاهما الله يجوجهم يا ربي، والله يجعل والله يكمل كاع على وليدات الامة الاسلامية يا ربي، امه محمد يا ربي، كاع اللي الوليدات والبنيات اللي تزوجوا هذا العام 2025 الله يسخر لهم والله يرزقهم الثبات والنبات والدراري والهراري. المهم هانتوما عاوتاني النوار. المهم انا راه كيعجبني الورد، الله يجعل ايامنا وايامكم كلها ورد. المهم غنمشي نتقدى دغيا ونرجع نشوف شنو غادي نستيكي على الحالة. يلا خليكم مع الفيديو. المهم الاخوان حطيت la mise en place، المهم les assiettes هادو غير حطيتهم، غير خديت بهم العبار ال couvert. ديما المهم fourchette كتكون على اليسار واخا، المهم ولكن حنا كناكلو باليمين من طبيعة الحال. المهم غير les normes ديال la mise en place، الموس على اليمين، المعلقة دائما خاصك دابا بحال باش ملي بلاتي غنوريكم واحد l'astuce هذه الناس ال professionnels غيعرفوها، باش ملي كيسالي الانسان الماكلة مثلا كانت شي soupe ولا شي حاجة المعلقة كتجر بحال هكايا، ماشي كنحطوها هكا، المهم كتجر بحال هكايا. هذه الصغيرة لل dessert. المهم normalement خاصني نحط 3 assiettes، انا ما حطيتش لان مثلا l'entrée غنديرها في des assiettes creuses، ال plat principal نقدر نحطو الوسط، ال salade نقدر نحطها الوسط، فهمتي؟ المهم عاود ناخذو نهزو هنايا. المهم كي جاتكم الطبيله؟ بالنسبة للكيسان، هذا ديال الماء، هذا ديال العصير، وهذا ديال المناضه، 3 verres. المهم انا حطيتهم وهي غتغسلهم. الكراسة درت ليهم مع قاصحين شوية، درت ليهم هاد المخدات هكايا. المهم داكشي simple mais كتحس بشي حاجة، فهمتي؟ المهم صافي غادي نمشي نوجد العشاء، نكمل التوجاد la préparation ونتلاقاو من بعد. المهم هذا العصير اللي صيبت ما غاديش نشرب، غنجيب غير العصير وغير العصير والماء. شوف غادي غنجيب العصير والماء. المناضه واقيلا انا اللي غادي ناخذ كوكا. شوف الوريدات تبارك الله شحال زوينين، اقسم بالله باقا ما شافت والو. جات دخلت مشات للكوزينه direct. خاصهم شوية الفرماج من الفوق. الاخوان والاخوات، دابا دزنا للفقرة ديال اللباس التقليدي. هاد اللبسه واللبسه الثانية اللي غتشوفوا من مورا هادي بجوج جدادين، يعني يلاه مخيطين ما ملبوسينش من عند الخياط لهنا. وكاين جوج اللي غتشوفهم في الاخر ديال الفيديو vintage، مخياطه ديال اليد وقدام. بالنسبة لهادو الاولين اللي غتشوفوا، هاد ال noir وحده واحد ال bleu ciel، هادو خدمة ديال المعلم وكل شيء، يعني باقيين جداد، خيطه ديال الماكينه. المهم غادي نبداو بهاد اللبسه الاولى اللي في ال noir. شوفوا، ما عرفتش واش كيبان لكم ال détail ديال ها صافي كيبان. شفتوا كيفاش كيبان؟ هذا الذوق ديالي انا، عزلت التواب، خديت الثوب وخيطته على راسي ب l'organza من التحت. شفتوا كيفاش كيبان؟ هانتوما غتقولوا لي علاش درتي ال noir. انا عارف ال noir سيد الالوان، وهاد اللبسه بالضبط ما غاديش تجي مع اي وحده. هاد اللبسه ديال شي وحده classe، يعني عندها la taille زوينه، كتعرف تمشى، كتعرف تلبس. شي وحده هادي غتمشي مع شي وحده اللي ذواقه. وانا درت لها واحد الفصاله اللي كما كنقولوا، يعني فهمتي، باش تبان la pièce. المهم شوفوا الثوب كيفاش داير، ثوب خطير. هانتوما هذا التحتاني. هادي كتبغي الليل، عندك شي عراسيه بالليل، حتى بالنهار تجي ولكن بالليل كثر. شوف كيفاش دايرة. هذا للتذكير، هادو جدادين، هادي واللي موراها جداد ما ملبوسينش، مخيطين من عند الخياط لهنا. المهم voilà هاد ال sac رانا غير المهم غير درتو معاه وصافي، المهم باش تاخذوا فكرة وصافي. غادي نعطيكم العبارات ديال هاد التكشيطه هادي. فيها في الكتاف 40 وفي الحزام 55 والطول متر وستين. طول متر وستين. عاوتاني الطول راه مثلا بعض العيالات كيقول لك الطول من هنا، لا ما تحسبيش الراس، راه التكشيطه كتحط من هنا اولا الجلابه حتى لتحت. هادي واخا تكون فيك متر وثمانين غتجي معاك، حيت déjà طويلة. شوف خطيرة جدا كيفاش انا كنشوفها وكيفاش كتبان ليا في التليفون، راه لا علاقة، يعني في الواقع حسن. هذه 150 اورو اخر ثمن، ما غاديش نقص عليها الريال، فهمتوا؟ هذه 150 اورو. هذه disponible اللي سبقات لها بالصحة والراحة، باش نكونوا فاهمين. عندي وحده، فهمتوني؟ انا الموديل راه واحد القضية، انا تنخيط pièce وحده ما غنعاودش نخيط شي وحده اخرى. مازال راه عندي واحد الثوب ديال الثليجه غادي نوريه لكم، عاد نديه الخياط نخيطو. Pièce وحده، يعني الثوب اللي غادي نبقى نشري غادي نوريه لكم في الفيديو. نخيطو ما نعاودش نخيط موراه، فهمتوني؟ هادي يعني ما غنعاودش نخيط. المهم غندوزو للثانيه. ها انا الثاني، اللهم بارك. هذه حتى هي مازال جديدة، هذيك هي والكحله راه قلت لكم من عند الخياط لهنا. شوفوا ليا الصفيفه. المهم هاد زدنا ليها شوية les accessoires. هذه حتى هي راه فيها كما كنقولوا فيها الطول. شوف شفتوا كيفاش كيبان. المهم هادو بجوج كنقول لكم، لا هادي لا الكحله، لا ما كانتش شي وحده classe ما غاداش تفهم هادشي. المهم بالنسبة لهادي، بلاتي نقول لكم العبارات ديالها. هذه فيها 44 في الكتاف و70 في الحزام و1.58 في الطول. هذه اخر ثمن ديالها 170 اورو. المهم بلاتي ما وريتكمش les détails مزيان. هانتوما هادو هنايا شفتوا، فقط هذه 170، ولكن كنقول لكم شي حاجة هماويه، يعني لابساها عانتي ومرت القيد بالعربية تاعربت. المهم التوصيل لجميع الدول الاوروبيه، التوصيل فين ما كنتي توصلك، ومرحبا بالجميع. دابا غندوزو لل vintage اللي مخيطين بليد. voilà هادي بليد، هادي مخيطه بليد. بلاتي نوريكم الثوب، شوفوا كيفاش الثوب داير، فيه ال doré و l'argenté، واحد ال rose بحال ال saumon خفيف. شوف كيفاش داير هذا vintage. هاد ال vintage اللي كيكونوا مخيطين بليد، هادو بحال كتشريو الخياطة والثوب فابور، فهمتي؟ الخياطة هاد الثمن اللي كندير لهم انا، راه الخياطة بليد بساويه زبالة ديال الفلوس. هادي باقا واعرة خطيرة في اللبسه، فيها الطول، فيها العبار ديالها مزيان. شوف كي دايرة كلها كتبارك. هذه شفتوا الثوب ديالها كيفاش داير، خطيرة خطيرة جدا هذه. المهم هذه بلاتي انا نعطيكم العبارات ديالها. هذه السيه ديال الكتاف فيها 50، الحزام 65، والطول متر وخمسين، 120 اورو. المهم 0681 19 12 14 واتساب. المهم دايرة ما درتش ليها، ما حزمتهاش باش شوف. التحتاني ديالها في ال saumon. المهم ندوزو للاخر. شوفوا لي هاد ال style المخزاني شحال واعر، شوفوا الثوب شحال خطير، la classe. اش نقول لكم، الهربه هادي خياطة بليد، هادي ماشي الماكينة، هادي كلها بليد، هادي vintage، هادي خياطة ديال اليد، باقا مزيانه باقا واعرة. مباشرة كنقولها لكم احسن من التليفون. شوفوا التحتاني ديالها شحال كي. هادي حتى هي خطيرة، السفيفه عريضة. هادي يا سيدي فيها في الكتاف 43، الحزام 40، 70 عفوا، 43 في الكتاف والحزام 70، والطول متر وخمسة وأربعين، ثمن 120 اورو اخر ثمن. المهم هانتوما ما شاء الله اللهم بارك. راه المهم ما حزمتها ما والو، شوف كيفاش كتبان. شتي هذاك ال violet اللي تما، هذا بارد عليه واحد شوية، هذاك مشعشع، هذا بارد، هذا لون classe، لون خطير خطير خطير. هادي ديري لها شي شال ديال الحرير فيه يكون فيه هاد اللوينات. المهم هادي الفرع الفروعي، وكنعاودها الخياطة بليد، ماشي خياطة الماكينة، الخياطة كلها بليد. المهم السلام عليكم.